دعائے رقاب، اس دعا کے فضائل و برکات میں آتا ہے کہ اس مقدس دعا کو تقریباً 1000 جلیل القدر اولیاء اللہ نے پڑھا ہے، اور 1000 اللہ کے ولیوں کے مقدس ورد میں یہ مقدس دعا رہی ہے۔ اس کے بعد اس دعا کو تحریری شکل میں ایک کتاب کے اندر درج فرما دیا گیا۔ اس دعا کے اندر اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کی بخشش کے لیے بھی دعا مانگی گئی ہے، مشکلات کو ختم کرنے کے لیے بھی دعا مانگی گئی ہے، پریشانیوں، مصیبتوں اور بیماریوں سے نجات حاصل کرنے کے لیے بھی خصوصی طور پر آرزو فرمائی گئی ہے۔ بالخصوص اس دعا کے اندر رزق کی تنگی ختم کرنے کے لیے، رزق میں اضافہ کے لیے، رزق میں برکت کے لیے، اولاد اگر نہ ہو رہی ہو تو اولاد حاصل کرنے کے لیے اور اولاد کی تربیت کے لیے مختلف طریقوں سے دعائے خیر مانگی گئی ہے۔ الغرض یہ دعا ہر مقصد کے لیے بے انتہا مجرب عمل اور تیر بہدف وظیفہ ہے۔ جو شخص روزانہ اس دعا کو صبح و شام پڑھتا رہے، اللہ تعالیٰ اس کی مشکلوں کو بھی آسان فرمائے گا، اس کی پریشانیوں کو دور فرمائے گا، اس کی بیماریوں سے اس کو شفا عطا فرمائے گا، اللہ تعالیٰ اس کی ہر دعا کو قبول فرمائے گا، اس کی ہر جائز حاجت، آرزو، مراد، تمنا پوری فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ اس دعا کے صدقے رزق اور مال و دولت بھی عطا فرمائے گا، کاروبار میں بھی خوب ترقی ملے گی، رزق میں بے پناہ اضافہ ہوگا، گھر میں اللہ کی رحمتوں اور برکتوں کا نزول ہوگا، اہل خانہ میں اتفاق، پیار، خلوص اور محبت پیدا ہوگی، اور اگر بے اولاد ہوگا تو اللہ تعالیٰ اس کو اولاد جیسی عظیم نعمت سے بھی ضرور نوازے گا۔ مختصر فضائل و برکات اگر بیان کریں تو وہ یہ ہیں کہ یہ دعا ہر مقصد کے حل کے لیے مجرب وظیفہ ہے، اس لیے تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اس دعا کو آخر تک ضرور سنیں اور محبت کا اظہار کرتے ہوئے اس ویڈیو کو لائک فرما دیں۔ جزاک اللہ خیرا۔ دعائے رقاب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم يا مالك الرقاب ويا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب، هيئ لنا سببا لا تستطيع له طلبا، اللهم اجعلنا مشغولين بأمرك آمنين بعدلك آئسين من خلقك آنسين بك مستوحشين عن غيرك راضين بقضائك صابرين على بلائك قانعين لعطائك شاكرين لنعمائك متلذذين بذكرك فرحين بكتابك مناجين بك في آناء الليل وأطراف النهار مبغضين للدنيا ومحبين للآخرة مشتاقين إلى لقائك
إلى جنابك مستعدين إلى جنابك مستعدين للموت ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم اجعل التوفيق رفيقنا والصراط المستقيم طريقنا اللهم أوصلنا إلى مقاصدنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نموت وإليك المصير اللهم ارزقنا لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم أرنا حقائق الأشياء كما هي وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين وادفع عنا شر الظالمين وشاركنا في دعاء المؤمنين ونبهنا عن نومة الغافلين وارزقنا شفاعة سيد المرسلين وأدخلنا الجنة بسلام آمنين واحشرنا مع المتقين وخلصنا من النار يا مجير اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم انصر أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم افتح لأمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم فرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم
كرم أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم عظم أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم تجاوز عن سيئات أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم يا حبيب التوابين تب علينا ويا أمان الخائفين آمنا ويا دليل المتحيرين دلنا ويا هادي المضلين اهدنا ويا غياث المستغيثين أغثنا ويا رجاء المنقطعين لا تقطع رجاءنا ويا راحم العاصين ارحمنا ويا غافر المذنبين اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم اغفر ذنوبنا اللهم استر عيوبنا اللهم اشرح صدورنا اللهم احفظ قلوبنا اللهم نور قلوبنا اللهم نور قبورنا اللهم يسر أمورنا اللهم حصل مرادنا اللهم تمم تقاصيرنا اللهم نجنا مما نخاف يا خفي الألطاف اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأستاذنا ولأصحابنا ولأحبابنا ولعشائرنا ولقبائلنا ولمن له حق علينا ولجميع أمة محمد عليه الصلاة والسلام وقنا ربنا شر ما قضيت وقنا ربنا عذاب القبر وعذاب النار وعذاب يوم القيامة واحشرنا مع المتقين والأبرار اللهم بحرمة هذه الأوراد الفتحية افتح لنا أبواب العنايات والكرامات ووفقنا للطاعات والعبادات واحفظنا من الآفات والبليات
وبارك لنا في الرزق والعمر والحسنات. اللهم احفظنا يا فياض يا فياض من جميع البلايا والأمراض. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم يا مالك الرقاب ويا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب، هيئ لنا سببا لا تستطيع له طلبا. اللهم اجعلنا مشغولين بأمرك آمنين بعدلك آئسين من خلقك آنسين بك مستوحشين عن غيرك راضين بقضائك صابرين على بلائك قانعين لعطائك شاكرين لنعمائك متلذذين بذكرك فرحين بكتابك مناجين بك في آناء الليل وأطراف النهار مبغضين للدنيا ومحبين للآخرة مشتاقين إلى لقائك متوجهين إلى جنابك مستعدين للموت. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اجعل التوفيق رفيقنا والصراط المستقيم طريقنا. اللهم أوصلنا إلى مقاصدنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا
وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم ارزقنا لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا حقائق الأشياء كما هي وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. وادفع عنا شر الظالمين وشاركنا في دعاء المؤمنين ونبهنا عن نومة الغافلين وارزقنا شفاعة سيد المرسلين. وأدخلنا الجنة بسلام آمنين. واحشرنا مع المتقين وخلصنا من النار يا مجير. اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم افتح لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم كرم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم عظم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم تجاوز عن سيئات أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا حبيب التوابين تب علينا، ويا أمان الخائفين آمنا، ويا دليل المتحيرين دلنا، ويا هادي المضلين اهدنا، ويا غياث المستغيثين أغثنا،
ويا رجاء المنقطعين لا تقطع رجاءنا، ويا راحم العاصين ارحمنا، ويا غافر المذنبين اغفر لنا ذنوبنا، وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم استر عيوبنا، اللهم اشرح صدورنا، اللهم احفظ قلوبنا، اللهم نور قلوبنا، اللهم نور قبورنا، اللهم يسر أمورنا، اللهم حصل مرادنا، اللهم تمم تقاصيرنا، اللهم نجنا مما نخاف يا خفي الألطاف. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأستاذنا ولأصحابنا ولأحبابنا ولعشائرنا ولقبائلنا ولمن له حق علينا ولجميع أمة محمد عليه الصلاة والسلام. وقنا ربنا شر ما قضيت، وقنا ربنا عذاب القبر وعذاب النار وعذاب يوم القيامة، واحشرنا مع المتقين والأبرار. اللهم بحرمة هذه الأوراد الفتحية، افتح لنا أبواب العنايات والكرامات، ووفقنا للطاعات والعبادات، واحفظنا من الآفات والبليات، وبارك لنا في الرزق والعمر والحسنات. اللهم احفظنا يا فياض من جميع البلايا والأمراض. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد
وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم آمنت بالله صدق الله مولانا